هاي سلام لاباس راه السردينة اللي نحسب فيها 65 خشينة موية مليحة ماشي لاتشا مليحة. هاي خوتي صباح الخير عليكم. كاين السردين، السردينة 70,000 نحسب لكم 65. هاي السلعة تاع اليوم، السلعة قليلة اليوم الله غالب موفيطو. بويا باش ما كاش dorade ولا تشلبة. كاين قرناه قرناه ايه ان شاء الله. عندنا تشلبة شابة، هاي التشلبة هذه تاع كوشة تاع مقلة، هذه راه خير من السردين. هذه 70,000 كيلو، هذا جوج حبات فيهم كيلو، مازالت حية. 65 نعطيكم شوية. هاي تصغر تشلبة 70. رضوان لا غالب يا رضوان اليوم غالية، لا راه غلا 130. السردين 65، كاين الدورة 130 باينة تاع جماعة الله 125. ريبة البيضة اليوم 200,000 وجماعة الله 90,000. القرنيط 70 ما فيه حتى مرونجمو، قرنيط انا نقيه لك، قرنيط مويا شباب، قرنيط اليوم منقيه. هاي السلعة شالبة قلت لكم 70، كريبات 100,000 نحسب لكم 90,000، الدورات 130 نحسب لكم 125، والسردين 70 نحسب لكم 65. السردين هذه هي السلعة تاع اليوم. السلام عليكم. هذا الله غالب خاوتي، السوق غالي الله غالب، والله غالب. ما نحب وليت ما نحبش ندير ال live كي تكون السلعة غالية، والله ما نحب ندير ال live على الغلا اللي راه، والله غير الغلا اللي راهو ملي ما نحب، ملي ما نحبوش نديرو ال live. مصعب انا ما عنديش بابور مصعب، شي جا خوك من الالمان تبقى تطلق في حلاوتك مصعب. الحمد لله اللي جاب خير مصعب. هذه هي السلعة تاع اليوم 75 65 نحسبها لكم، دورة 125، كريبة 90. هذه سومة spéciale صحاب ال live. تشلبة 70,000 ما فيها حتى مرونجمو، والقرنيط 70 خوتي. واللي حاب يجي رانا في بوعرفة. أنا مقابل الجامع تاع بوعرفة. أنا نقول لك juste عند الجامع تاع بوعرفة. واللي تخصو حاجة يعيط في التليفون. هكا خوتي. خرج matériel كله قال غادي كافي اسمع خرج matériel وخلص بشوي matériel سخن مثلا ميه. هاي ميمو هاي السلام عليكم.